وصفتنا البنات اليوم. السلام عليكم، كي دايرين بعدا ديال مع هذا الجو ومع هذا الريح اللي داير في كل دار. نتمنى والله الشفاء من عنده. اليوم البنات شهيوتنا اليوم هي هذه، عباره على هذه اللفته هذه اللي كتشوفوا فيها، اللي غنشاركها معكم اليوم، اللي هي تجريبه وزوينه بزاف منفعه في هذا الجو هذا وفي هذا المرض هذا اللي كيدور. نتمنوا الشفاء للجميع. غنشاركها معكم اليوم. هاد اللفته هادي غادي نشدها، غادي نقيها بحال هكذا. صافي بعد ما نقيت هذيك اللفت ديالنا، اللفت راه بحال هذه اللي وريتكم اللي فيها الموف، بحال هاد البيضه، بحال المهم اللفت تكون بيضه زوينه البنات. هاد الوصفه هذه كنشدها ونحكها في الحكاكه بحال هكا. غادي نستمر حتى غادي نكمل هاد اللفت ديالنا كامله البنات. غنكملها ونرجع معاكم. هاهي اللفته البنات، الكميه اللي عطاتني، وانتوما على حسب الكميه اللي بغيتو تكثروا ولا تقلوا هذاك نظركم. انا عندي هاد اللفتات هادو هما اللي غادي نصاوب، وبالتجريبه البنات. وغادي نزيد عليها السكر سنيده بحال هكا، حتى 3 معالق ولا 2 معالق ديال السكر. انا عندي 3. وغادي نخليها بحال هكايا حتى غطلق لينا السيرو ديالها مزيان، ومن بعد نرجع لكم. راه صحيه وفي هذا البرد قسما بالله الا زعما بتجربه وجربتها انا لولادي وراسي، والحمد لله والشكر لله. عييت بسميتو بهذا الشيء ديال الرواح، السيروات الرواح، ديري الزيت، ديري هادي، ديري هادي. ولكن اخر حاجه لينا هي هاد اللفت معسله، والسيرو ديالها راه صحيح ماشي غلط بنات. ها هو السيرو ديالنا وجد. اللفت اللي انا وجدت معكم وحضرتها معكم، شوفوا هانتوما خليتها شي 4 سوايع بحال هكا. كنتوما خليوها ليله كامله باش ما خليتيوها مزيان. شوفوا ديال شحال ديال السيرو خلات لينا هانتوما. شفتوا كي كتولي؟ هانتوما السيرو ديالها كيفاش داير. هذا هو اللي خص الانسان يشربو في الليل، يشربو حتى 3 المرات في النهار. راه صحي وزوين، دقه بطله للبرد والكحه اللي تشدو الكحه دايبه في الليل كتسخن عليه، يشرب غير هذا راه مزيان. دابا غادي نشد هذا السيرو هذا، غادي نصفيه في هاد القريعه هذه بحال هكا. غادي نصفي ديك السيرو اللي طلقات كنديرو هنايا، كنخليها ثاني واحد شويه غير في الثلاجه، ما حتى شي حاجه، غير في المطبخ محطوط صافي. وكتصفي بحال هكايا وهي كتطلق داك السيرو وانا كنجمع فيه. راه زوين صحي. ها نتوما شتي. وهذه هي اللي شاركت معكم دابا ان شاء الله. غادي نخليها تزيد تطلق شويه، وغادي ندوزو نحضروا الحسوه ديالنا بالعشوب، حتى هي طبيعيه وزوينه، ما كيدار فيها حتى الكمون. مربنا لا نسيت ما حطيتوش ليكم. وندوزو ان شاء الله المقادير ديال الحسوه ديالنا، ديال الشوربه اللي سخونه معشبه حتى هي ديال البرد وديال الرواح. ندوزو المقادير الوصفه ديالنا ان شاء الله. نقرضوا البصله هي الاولى. صافي غادي نقرضها بحال هكايا. هاد الوصفه هادي راه زوينه بزاف في هاد البرد. راه هاد الدواء خلاوها جدودنا. دابا الحمد لله راه كلشي رجع يستعمل شي ماكله طبيعيه وصحيه ودير دقه بطل البرد والصداع صحيه مزيان. قلت نصايبها وغنشاركها معكم حتى نتوما. غادي نديرو هاد البصيله ديالنا اللي قربنا، هي الاولى.
هي بعد ما درت هاد البصيله ديالنا غادي نزيد 4 الفص ديال الثومه اللي قطعتهم حتى هما عشوائيا. نزيد الملحه، ها هي 4 كاس ديال زيت العود باش نشحر هاد البصيله وشيت الملحه. نزيد هاد العريش ديال اليازير، عندي انا خضر حتى هو مزيان، واحد شويه ديال الحلبه، واللي ما تياكلهاش ما تيبغيهاش بلاش ما يديرها، هي راه كتجي زوينه في هاد الحسوه، كتجي سخونه. نزيدو الكزار والفرع على حسب الذوق، درت انا نص معلقه صغيره، حلقه ديال الشكنجبير، نزيدو واحد المعلقه ديال الحبرشان، معلقه صغيره حتى هي، واحد المعلقه ديال الزعتر، وغادي نزيد زليفه ديال البلبولان، ها هي نقيتها وغسلتها، ها هي صافي. وغادي نمرق بالماء، الماء يكون سخون طايب، صافي. وغادي نخليو هادشي كامل حتى غادي يطوب بعدياتهم. راه كتجي واحد الشوربه ما كاين ما نقول لك، واحد الريحه طالعه غزاله ديال الثومه والبصله مشحره بزيت العود، كتجي ممتازه زوينه بزاف. هي بعد ما درت ليها الماء الكافي ديالها، وانا غادي نغطيها ان شاء الله حتى طيب ونرجع معاكم. هيا البنات، هاد شويه ديال الحبه السوداء، ها هي الشانوج، كل واحد كيفاش كيقولها، حتى هي راه كدار في هاد الوصفه هادي، لان ديال البرد وتشربيها وتخشي تحت الفراش ديالك وتنعسي تصنطي لها حتى شي حاجه ان شاء الله، وغتبراي لوليداتكم. وهاد هاد الصوبه هادي ولا هاد الحسوه، كل واحد اش كيقول لها، هاد الحسوه هادي زوينه مخيره للبرد. من بعد غادي نزيد هاد شويه ديال الفليو من قرب الطيب، هانتوما كيفاش كندير له باش كيهبط رقيق. شتي صافي، نخليوها حتى طيب. غادي نزيد لها الزعتر، ماشي دابا، تتقرب نحطوها عاد نزيد لها شي ديال الزعتر. نشوفوا الشوربه ديالنا. ها انتم المشاهدين، ها انتم البنات المتتبعين ديالي، انا درت هاد الحسوه هادي وهاد الشوربه تاركتها معاكم. نتمنى حتى نتوما ديروه في بيوتكم في هاد البرد، راه صحيه ودواء. هيا طابت، غادي نزيد شي ديال الزعتر، الا كنت غنديرو في الاول وما درتوش غادي نحطوه حتى هو بحال هكا باش ما يطيحوش لنا داك العويدات الرقيقين. المهم هاد الحسوه هادي راها ناضيه معشبه من داكشي الرفيع، وريحتها ما نقول لكمش كيفاش دايره. ها هي الحسوه ديالنا طابت، الشوربه ديالنا وجدات، نبقى لا نطفيو عليها نديروها في طبق التقديم. هي بعد ما طابت
بسم الله. ها هي البنات الشوربه ديالنا وجدات. نتمنى ان شاء الله تعجبكم وديروا في هذا البرد لوليداتكم، راه يعني الدواء ديال الرواح وديال هذا الزكام. والله يجعل سيدي ربي ينزل الشفاء لينا وليكم وجميع المسلمين. وبارطاجيو الفيديو مع الحباب مع الصحاب باش هما يستافدوا تعم الفائده. كلشي يستافد من هذا الفيديو، هذا راه صحي وزوين. كما تندير شحال من وصفه، حتى هذا منين درتو انا شاركته معكم. وتهلاو اخوتي، ديروا شي لايكات وشي كومنتات زوينين بحالكم، ونهلا يخطيكم. والسلام عليكم الى الفيديو القادم ان شاء الله.